السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، ديما فطور جديد، يلا نبداو. هادو البطيبيطات اولا البطبوط المعروف بالبطبوط، احنا سايرين نوجدو فيه تبارك الرحمن. نزيدكم شي حاجة اخرى، هو هاد الخبز النعمة ديال سيدي ربي، النعمة ديال سيدي ربي تبارك الرحمن. هاد الخبز هذا كما كتشوفوا راه خصكم ديما تعجنوه في الدار، في الدار ما تشريش الخبز ديال الزنقة. انا كنقول لك هكايا، حذاري الخبز ديال الزنقة، ديما ديال الدار. خليكم هاو. الاخوان والاخوات، دابا غادي ندوزو للشلاضه اولا شنو كتقولوا لها، العصير. العصير ديالنا غادي يكون اليوم بال fraise اولا البنان والتفاح، l'avocat، المهم والبنان. حنا غادي نوجدوه ان شاء الله. هذا هو اللي كاين، شوية بشوية. الاخوان غادي نوجدو la salade بهاد مشات ليا سميتو من تنفكرو، الخيار ومطيشه والبسباس، وغادي نديرو معاه شي شوية ديال الفريزه باش يجي داكشي بنين ان شاء الله. راه نسيت كي سميتو، نسيت الخص. غدا ان شاء الله نشارك معكم واحد الشليطه ديال الخص. المهم راه عندنا البنان، l'avocat ديالنا. نبداو على بركة الله. المهم كنقشرو التفاح ديالنا بحال هذا الشكل هذا. عندك تمشي تغرق غير شوية، غير شوية، غير شوية بحال هذا الشكل هذا. كاين اللي كيقشر التفاح، كاين اللي ما كيبغيش يقشرو. المهم بحال هذا الشكل، هاي كنوريكم دابا بحال هذا الشكل هذا هكا. المهم باختصار باش ما نطولش عليكم، كنقسموها هكا التفاحة ديالنا، كنقيو داكشي اللي فوسط منا. الا ما نقيناش اللي فوسط منا كنديرو لها ديك اللعبة ديالها، كتجينا ساهله. كنضربو هاد الطريف هذا هكا، كنحيدو هاد الشكل هذا، غير هاد العظيم هذا كتحيدو هكا، كتحيد هاد العظيم هذا وصافي. المهم الاخوان، هاد العصير ديالنا هذا المسوس درنا فيه شي شوية ديال ال fraise. المهم فيه l'avocat والتفاح والبنان والليمون اولا التشي ديال العصير. هذا هو، هذا المسوس ما درناش فيه زعما السكر، درناه عادي. وهاد الفريزه هادي غادي نديروها للماكله ان شاء الله الرحمن الرحيم، ناكلوها هكا وصحتكم وراحتكم. وهادي ديال الشلاطه مازال ما صايتاش. وهذا العصير ديالنا فيه يعني غير ال fraise، ها هو فيه غير l'avocat والبنان والتفاح والليمون، ثلاثة د الحوايج اللي هانتوما. شوف وريهم هنا، وريهم هنا. هذا العصير ديالنا كيفاش جا واعر. غادي نخويوه. كيفاش نديرو العملية؟ كنجيبو شي قريعه بحال هادي وكنخويو بحال هاد الشكل، خاتر تبارك الله. شوف انت الدواز ما كيدوزوش، الدواز ولا كتقولوا له محقن ولا شنو كتقولوا له. شوف تبارك الله، شوف وكنعرف نكب تبارك الرحمن. المهم نتلاقاو عاوتاني مع شي حاجة اخرى، وبصحتكم وراحتكم وسمحوا لي نزيدو نطحنو هذا عاوتاني. العملية كيفاش كتتم، شتي l'avocat التفاحة كلشي كاين. نزيدو شي شوية ديال شوية كاس ديال الماء، بلا ما ديروا لا سكر لا والو، راه فيه الليمون قاسي، يعني طحنت الليمون بلا ما طحنتو ماشي عصرتو، بلا ما نديرو الماء ولا نعصرو ولا. بسم الله على بركة الله. ديرها غير في واحد، شوف راه يجي حمر تبارك الله. يعني جوج عواصر عصير واحد، جوج عواصر عصير واحد. نديرو ثلاثة. شوفوا كي جا، بسم الله. ها هو العصير ديالنا، وبصحتكم وراحتكم. نتلاقاو مع شي حاجة اخرى. شوف دابا قشرنا. الخيارات ديالنا، ياك؟ هادو هما الخيارات ديالنا. هذا هو داك سميتو البسباس، من بعد ما قشرناه كيجي بحال هذا الشكل هذا، كتقطعوه وكديروه في شلاضه. يلا اللهم يسر، الله يسهل عليكم. هذا هو البسباس، راه قشرناه، راه وريتو لكم في الفيديو. يلا المهم البسباس ديالنا كنقطعوه على هذا الشكل، الشلاضه كتجي فينا، الشلاضه ديالو من داك الشر عطينا واحد الريحة فيه، من داك الشر الريحة، واحد الريحة كتكون من داك الشر فيه. يلا سولي الطبلة هزي فوق. اخوان الاخوات، من بعد عناء طويل وشقاء ديال التوجيد ديال هاد البركة هادي، واخيرا كنحضروا هاد الشيء وكيبدل المغرب. الله يتقبل منا ومنكم يا ربي يا الحنين. قالت استجابته ثلاث دعوات مستجابة، دعاء منها دعاء الصائم. يا ربي تسهل علينا وعليكم وتقبل منا ومنكم ومن المسلمين اجمعين. من بعد ما وجدنا لكم هاد الشلاضه هادي وهاد الفطور البسيط، اللهم لك الحمد. نفرقوا الصيام، ابتلت العروق، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. بسم الله. والله هذا هو فريق الصيام. شوفوا بهاد العواسر هذا هذا يخص بالماء. مسحتكم وراحتكم، والسلام.